Azul يا سيمان مرحبا يسون à la chaîne Nkola Cuisine. أساقي كولا ثغايا les gâteaux العيد خطا زرغ بلي كاطا يتراجون أزد سوجد les gâteaux. أساكي بوغاوند يوث la recette ديك سين les goûts، le goût chocolat كذا le goût ال citron. ثاقي la recette المشوك ثلاثي دوت ويم أم تسوجد كولا. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء. نقولكم مرحبا بكم جميعا في قناة كولا Cuisine. اليوم كولا جتكم بقنبلة ولا بوصفة رائعة رائعة أكثر من رائعة. هذه الوصفة المشوك بذوقين، واحدة بذوق الشوكولا واحدة بذوق الليمون. نبداو على بركة الله الوصفة. ما تنسونيش بارك بال j'aime وال commentaire شباب اللي يطلع على فيديو. ربي يخليكم، ربي يجازيكم. ذي la recette تاعي المشوك حوايج la margarine. la margarine سخمغ 250 غرام، ارني نص الكاس سكر glace، خاطر حوايج غاطس سكر tellement لاني حوايج نظني زيد الناس ارنو إي la recette صافي حوايج غاتي زيد مليح. ذاك mélanger اسميس la margarine ناكل السكر نيقد وين شوي la pommade وسرنو غير pincée de sel. ذاغني حوايج أربعة ملايين يوثتي كمية ثلاثة فراس يثا إفوراس تملايين أكد يوت كمي. ذاك حوايج أدكم أصيغ سينا شاكويا. حوايج سنات غنجايين الكاكاو ميلا كرا يقضى قهويني ماشي النوار سخدمت راه النوار سخدمت marron. أكد أربعة غنجايين la maïzena. أكد داغني حوايج حلوة التركي سيتاكن الفنا إزادن اسميس إلى مشوكنا. أكد la farine ذاك كان حوايج ذي la recette تاعي المشوك اس الشوكولا استغا ذاغني الكاس الكاوكاو يزضان مليح. voilà ذاك كان حوايج هذاك. ذاك ثوا ملي كانت تسوغ de toute façon دارو les ingrédients ذي صندوق الوصف، يعني قراون تبعث la vidéo سي تزوارا ما تلقاها. حبيباتي هنايا نسحقو في هذه الوصفة، نبدا بوصفة تاع الشوكولا. نسحقو 250 غرام مارغرين تكون طرية، نصف كاس اللي يرفد 220 مليلتر هذاك الكاس المشهور تاع سكر ناعم، نخلطوه مليح حتى يولي خفيف. وبعد نزيدو له قرصة ملح لتعديل الذوق، نزيدو زوج مغارف ولا ملاعق اسمو كاكاو شوكولا البني، ما تديروش الكحل باش يجيكم الذوق اللي عنده ريحة جيدة. زيدو 4 ملاعق مايزينا وزوج ملاعق صغيرة خميرة الخبز، خميرة الحلويات. ما نحبوهاش تطلع بزاف باش تجيكم الشكل تاعها مليح، ما تجيش منفخة بزاف. ونزيدو له كاس كاوكاو مرحي ولا جلجلان اللي تحبوه، الذوق اللي تحبوه. ومن بعد نبداو نطموها هكذا بالفرينة والبيض. نسيت تديروا 4، واحدة كاملة و3 صفار. voilà هذا مكان. وتخلطوا كامل، تجمعوها بالفرينة، بصح العجينة لازم تكون طرية. تعاود على les ingrédients حوايج 250 غرام la margarine، حوايج نص فنجان الكاس السكر glace، حوايج 4 فنجاين la maïzena، حوايج 4 ملايين يوت كمية ثلاثة فراس سيسينا الكاس الكاوكاو يزطن. حوايج عذاني سنات غنجاين تيمشطاح la levure chimique. الجماع كلش الفارينة la pâte نوني يقتي تيقق de préférence تجمع مسوفوسي وكان تستظلم ب la texture، خاطر سوفوسي نتفق بلي كا ملي كتبض la pâte نا خاطر كيقات تجم تاقورات ما ثقور تاقورات ما ثقوضاون تاقورات وتبارينا راه donc تفاق تا les boules ني راكنيها تشقيق تركلي غونصاو تلحيف ما تخدم صافي. الحوت كان سياقي الفارينة اما كتويم شد شط كان استترام. حبيباتي الفارينة ديرو غير بشوية ما تتسارعوش. انا الصحن تاعي ما ساعدنيش في الخدمة صغير بزاف. صافي الفارينة هذا هما الكواليس les dégâts. donc هاي لك العجينة كيفاش لازم تكون اللون تاعها شباب بزاف، خاطر خيرت واحد الكاكاو يريح من بعيد. هذه نخليها تريح ومن بعد نولي للعجينة الأخرى. لا حبيتو نتوما تخدمو هذه طيبوهم بعد توليو للعجينة الأخرى. ذاكي ثورا دوغيغ la deuxième pâte ني les ingrédients ذ les mêmes. donc ذاكي كسغ الكاكاو ني، كسغ الكاكاو ني راني غاس ال zeste ال citron وراني غاس la vanille ذڨمور واسمو الكاكاو ني وتحوج مارس ترنم مثلا دكاني غاس la vanille. حبيباتي هنايا في هذه المرحلة بذوق الليمون نفس المقادير، تنحو برك الشيكولا وتعوضوها بال zeste تاع ال citron مبشور الليمون والفانيليا وتجمعوها بالفرينة. هذا ما كان وتخرج لكم واسمو حلوة ولا أروع. donc ننصحكم تجربوها. ثاني هي هكا les deux pâtes ينو راح تخدم غاف تيكلت كنسلكا المشوك كسا de côté. ذاكي ثورا كوماسا راح تفارينا ثويم كي تفارين ولا يتشقيق راه ما يوني تشقيق كان خاطر la pâte ينو يقاقا في en plus فكي غاس الفاريني سياق ونوس زاد غرض غتفغيد سوا سوا كان ذاكي لي انا خفيد تاوان تتارا بقمل تملالت اكو كاوكاو هي زور شيطوح مي تصديق سفاخ طرققني عريختي la pâte ازورانني راه تارا سفلا وكنا سيفك شباحة الا مشوكنا. هنايا حبيباتي شوفوا كيفاش راني نكور فيه العجينة ناجحة 100%، ما راهيش تتشقق وتساعدني بزاف في الخدمة خاطرش ما دارت لهاش بزاف الفرينة. لازم تكون طرية كي تتشرب الفرينة تجي سوا سوا. اللون تاعها ما شاء الله رائعة والذوق خاطرش خيرت النوعية الجيدة تاع الكاكاو. هنايا بنتي راهي تمدهم في بياض البيض وتزيد في الكاوكاو الخشين، ولا لا حبيتو نتوما في ال noix de coco ولا اسمو اللوز effilé ولا كاوكاو effilé كيما تحبوا. شوفوا الكاوكاو لازم يكون خشين بزاف باش يبان هذاك الكاوكاو في المشوك تاعكم. ومن بعد نحطوهم في les caissettes. normalement هذه نحطوهم في les caissettes marron بنيه، mais بصح انا ماشي متوفر عندي، استخدمت برك اللي متوفرة عندي، بصح باش تميزو بيناتهم بين المشوك ذوق الليمون ومشوك هذا لازم تديرو des caissettes marron ولا بنيه. أمشي دنيا ما les occasions مقرونة تيموريوينا خمث les caissettes ني marron يشبحن إوا كني غتزران بلي سميت المشوكاكيا يتواخدم الشاكويا يعني يتبان mais بصح كدا ستفكم la valeur ينس وكدا ستفكم الشباحة ينس. كدا كي خما غيني لانكوخام صافي وذ تسلكض. تيكهني النظام دعني تخمم les caissettes claires إوا كني غتميزم كراسة تاك تيكهني الشوكولا. هذا ونديني سييت د la recette كي زريغ بلي كي كنت تعجب مليح مليح. كاينه شحال هاكيا تخدمها تعجبيا وزمير غير ثورا تخمع كان يوث تخمع فينا ال citron كان واحد سيا قد دو تاكي الشوكولا سكوسمي إتيتسيا صافي. هذا وندينا وكون سييت تيد ان شاء الله هاد كراين وندير les commentaires وكنت تعجب. إي انا دقيقة ثانقرت مازال حي العيد ونديني زمان تيتسيم خاطر تطفى فوسي en plus تسهي ماضي ماضي الى خدمة. حبيباتي حبيت نفكركم، حبيت نذكركم إلا وصلتوا لهنايا ما تنساوش كولا، ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire شباب باش تعاونوني باش تطلع على قناتي ان شاء الله ونولي مشهورة وعلاش لا لا. مزايا ونداويغ les recettes نظن ان شاء الله تساكي ونتسرسغ ثاكي غازكا وندانوغ ثياضنين تلا كريمة ماسوسياسيان سياكيا تبعية طاس طاس تمداكلتي au même temps s'abonner غوري تسبيبي طريبيا هنا يد ديال الخاطري وديال الخاطري وخدميت حلوة الطابع ديال الخاطري مازال ان شاء الله هذا متي تخدمها كريمة. donc ذاكي غاد كميا décorer المشوكينو ذاكي زعما مستر قان الجوز اللوز نا الكاوكاو وين ونهوان نكيني خما ثاكي les cerises اكيا خاطر la couleur ني روج تا كتشبح مليح إلى مشوك وزمير دارت اد imaginer تمشوك تنبيا la cerise اكيا صافي نكيني وكي سيتا كنشبحها pour moi إلى مشوك هاد كميا كاستراغ la cerise اكي سفلا سيسينا غادي نوغاي وتوي même كي ديفا المشوكيني المشوكينو ميكبا. donc ذاكا ونتفهمغ باش وكنا وندفع la forme المشوكيني سي ثاسا دي تيمست إوا كني استفكم la forme يشبحن وذي يشقق شوية وديفا غاشكل. حبيباتي هنايا عبزو عبزو لهذاك واسمو الكرز من الفوق باش هكذا تمدولو شكل شباب للمشوك تاعكم. ال four شايفه 180 وتحوج ما شاي مسوفلا appareil خاطر تبا rapidement mais vérifiez في تشاض سودا مقري تسميت تسوي يمكن ثغاي marron سودا كستيد ويثن في دفاع المشوكينو يفرد ما شاء الله البنا ونضحكو غرا. اشو كان مهيد كسمسي ال four كني يحمى غير تس العسيله خاطر العسيله ني سيتاكن تيزط يزادن الى مشوكنا. حبيباتي هنايا كي تنحوه من ال four وهو سخون ديروا له كل وحده ديروا لها ملعقة صغيرة تاع العسيله باش هكذا تجي بنينه وتتشرب بالخف، خاطر كي تكون هذاك المشوك السخون يتشرب العسيله بالخف، والعسيله تكون باردة لازم ما لازم باش ما يتعجنش لكم، ما يتعجنش يتعجنش هكذا. اسمو المشوك تاعكم يجيكم معسل للقلب ويتعسل بالخف. لو كان تخليوه يبرد ما يتعسلش بالخف، خاطرش هذيك العجينة تتماسك وبعد يكون صعيب الحال ولا يروح الحال عليه باش يتعسل. donc عسلوه وهو سخون. هاي لك الوصفات تاعي لنهار اليوم خرجوا قمة، même الشكل تاعهم رائع. نتمنى تجربوهم وترجعوا الكولا بالخبر. حبيباتي هنايا وصلت للختام، المشوك جاهز. هنايا ما حطيتوش في ما حطيتوش في طبسي تاع التقديم ولا نشبحوه لكم، خاطرش مازال الحال باش مازال الحال العيد، نهار العيد ان شاء الله نحط كامل الحلويات اللي نطيبها ان شاء الله ونحطوها لكم في الطبسي. الله الله. donc اليوم حطيتها في وين نخبيها برك، داخل هذوك الفوارات كيفاش يقولوا لهم. donc نخبيهم هكذا ومن بعد نهار العيد نشبحهم داخل الطبسي. هاي لك المشوك تاعي بالقرب، والله العظيم لو كان تجربوه على بالي ما تندموش، خاطرش البنه راه رائع رائع رائع. هاي لك بذوق الليمون تاني ما نقدرش نقطعه لكم هذا خاطرش سخون مازال ما نحيتوش même pas من السنيوه. donc نتمنى تجربوهم. نقول لكم صحة سحوركم وخليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. افتيني هي les recettes ينو غنمشي تفغت فغت داش كيثت واكين السنيوه مازال تيحمى صافي ما سمض كان شوية ثرغا الطباقي وكنا هجا غدينا اكني غاس اللايذ في الدهكيا كل وثرا داخل les boîtes وهي تسوجدا وتويم اثنا مشي ديفارس القرض هذا ونديني la recette تاعي سيتي تستقنا بالن وتيزيتي ثرا la recette يا رايسين 100% 1000%. جربت تزرع باللي كنت تعجب وهذه تدعو الخير قريد ذا ونديني صحة سحوركم وجاكم دي لامان دي ثلوي ثلا فيتي تهدونا ان شاء الله ما يبغوا حنين. باي باي.